يا منعم يا اخويا اعقل، بلاش الكلام اللي انت عمال تقوله ده. انا اختك الكبيره وافهم اكتر منك برضه. انا قلت لازم اتجوز، يعني لازم اتجوز. طب وخوخه مراتك؟ وايه يعني؟ الشرع قال 4 وانا لحد دلوقتي اتجوزت مرة واحدة بس، لكن كانت مرة وكانت ايه. والنبي يا سعاد يا اختي سيبيني في حالي، انا مفيش حد فاهمني. لا انا فاهمك كويس، حضرتك عايز تتجوز مش كده؟ خلاص يا سيدي، انا وسعاد اختك هنروح نخطب لك من بكره. كلام ايه اللي بتقوليه ده يا خوخه؟ اهو كده. يعني انت مراته هتروحي علشان تخطبي له؟ بقى ده معقول؟ وليه مش معقول؟ عشان ضميرها يستريح. خلاص يا منعم ولا تزعل، زي ما قلت لك من بكره هخطب لك واحده بقى، انما ايه؟ انا عايزها بيضة. وايه كمان يا منعم؟ شعرها اصفر. وايه كمان يا منعم؟ ولسانها مش طويل. طب ودي بقى اعرفها ازاي بقى؟